ماسة، أنت الحب الحقيقي والوحيد بحياتي، أنت اختياري، أنت ذاتي. صدقيني أحيانا أحس إني مو ملكي، أنا مو لي. أنت لازم تختار بيني وبين أختي ماسة، يا أنا يا أنا يا أنا. ماسة، تبيني أو ما تبيني، لسانك يقول شيء وعيونك تقول شيء ثاني. الحب عمره ما كان له علاقة بالعمر. هذا مو حب، هذا جنون، هذا جنون. أنت ما تدرين شو اللي صار فيني لما شفت، حسيت إن قلبي بيطلع. طول حياتي وأنا مسلم، حياتي على كيف غيري. أنت ليه؟ أماني أنا ريلك، ما يصير اللي قاعدة تسوينه أنت. مستحيل تكون لحد غيري. كان حبيبي وريلي وأبوي وأخوي، كل شيء. كان ريال. أنا أحب أبوك. شنو تسوي لي؟ أنا قاعدة لي مثل ما نطرتني راح أنطرك. ما أبي أشوف ركعة وجهك في البيت. وأنا تطنقيني بالبيت؟ ليش ما حد يقول لي أنا ماني ريال؟ زوج أختك افهمي. شنو؟ هذا بيتي أنا وأخوي. بنتي أماني مريبة. متى؟ لحظة. تمسك ايدي وكسر. ما راح يرضى واحدة غريبة تقعد بين خواتي. مديت ايدك علي ولمسني يا ويلك، راح امسح فيك هني منها. كم بالمرة كذي خذيتي بالاحضان؟ ضابط ايش فيك؟ انا ما قلت شيء، قصدي قاعد اقول انه ايش حقت مدين ايدك هبلة؟ هذه اول ليلة كذي. كيف بتحبي انسان اكبر منك ب 30 سنة؟ والله انا احبه. شلون اقنعهم يسجلون الحلال كله باسمي؟ انت عمرك حسيتي بالجوع؟ او انك في اي لحظة ممكن تموتي؟ ماسة، انت لوين تبين توصليني؟ لوين؟ تبين توصليني للجنون؟ اوكي، انا مجنون، انا مجنون، انا مجنون.